السلام عليكم، ام عادل معكم. واش راكم يا البنات؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم راح نديرو مع الشتاء هذه اللي راهي كاينه اليوم، راح نديرو اللوبيا باللحم بقري. نبداو على بركة الله. هاي اللوبيا شمخناها، غسلناها بالطبع، وهذه حبه زروديه، حبه بطاطا، حبه طوماطيش râpée، حبه بصل râpé، واسمو زوج وريقات رند، هاو اللحم، هذه كمون، فلفل كحل، عكري، وحده جومبو دجاج، وشوية سكنجبير. اللي ما يحبش يدير جومبو دجاج يدير الملح. وهذه الدرسه تاع واسمو طوماطيش، هذا توم مرحي والزيت. نبداو على بركة الله. غنديرو اللحم يطيب. ها البنات حمس اللحم، طوماطيش، هذيك البصل، ديري قاتهم اللوبيا تاع الشطه. هاي الثوم مرحيه يا البنات. les épices، فلفل الكحل، كمون، وحده جومبو دجاج، شوية عكري، شوية سكنجبير. نحمسو بالطبع. وهذه يا البنات واسمو الدرسه هذه حار مرحي بالثوم، هذه داتو جارتي ماشي انا خدمتو، ربي يجازيها خير. هذاك اش نهار نديرو لكم، نخدمو معاكم، نديرو شوية باش تجي بنينه. هاي البنات نديرو طوماطيش تاع البايض. البنات درت واحد جومبو دجاج، نزيد شوية ملح حواليك تجي مسوسه، واللي يحب ما يديرهاش الجومبو ما يديرلهاش، تجي بنينه بالجومبو البنات. والله قلبنا هايلة، surtout اللوبيا والعدس يجوا شابين بالجومبو. زروديه بطاطا، هاي البنات هاي تحمست بالطبع، مرقوا هاي تمرقوا كي تغلي نولي معاكم. هاو البنات هاي غلات المرقه تاع اللوبيا، نديرو اللوبيا. هايديك دوكا طيب ومن بعد نولي معاكم. هاي البنات شوفوا هاي عقدت، شوفوا اللوبيا ما شاء الله، هاي ليك طابت. دوك نتلاقاو في طاولة التقديم. درنا لها حبيبات حار. هاي ليك البنات شوفوا طابت اللوبيا تاعنا باللحم بقري، رافقناها بالخبز خمير. شوفوا داك الخبز ما شاء الله، خبز هايل هايل يا البنات. شوفوا كيفاش جا هذا l'express اللي وريته لكم. هاوليك هاي ليك اللوبيا ديالنا، شوفوا نوريها لكم، شوفوا كيفاش عقده ما شاء الله. جربوها يا البنات ما تندموش، وكثروا لنا les partages. هاي ليك شوفوا الخبز، هاوليك انا طيبوا فيه سخون هاو، وكثروا لنا les partages و les j'aime. السلام عليكم.